اهلا ومرحبا. الحلقة ديال اليوم غادي تكون بالعربيه، بالدارجه، سهله، وكنتمنى انها تكون واضحه. بالنسبة لليوم بغيت نهضر معكم على كيفاش ممكن نحلوا البيانات ديال اي مشروع كيف ما بغى يكون، ديال فاش ما بغى يكون المجال ديالو. ولكن قبل، بما اننا نخدموا بال AI، بالاستعانه ديال ال AI تقريبا 80% حتى 90%، donc خصنا نكونوا كنعرفوا كيفاش نديروا ال prompt. عندنا واحد القاعدة في ال prompt خصنا ضروري نديروها. باش نختصر لكم، باش ما تجيكمش طويله، انا راه غادي نخلي لكم في السكريبت لتحت الترتيب ديال القاعدة ديال ال prompt، لان ما كنجوش كنديروا prompt هكا وصافي. لا، خصنا ال prompt يكون عنده القاعدة ديالو وكيحترم هذه القاعدة باش يعطيكم الذكاء الاصطناعي جواب يعني احترافي ديال خبير، ويكون هو هذاك ما فيهش اخطاء، يعني يقدر يجاوبكم. راه ما تنساوش باللي راه ملي كتعطيوه واحد السؤال يقدر يجاوبكم غير هكاك من راسو، غير من عنده يجاوبكم وصافي. ما يقدر يعطيكم معلومات ماشي صحيحه، يقدر يعطيكم معلومات ماشي دقيقه، يقدر يعطيكم معلومات ديال شي عام، يعني ديال شحال هادي. المهم يقدر على اي الا ما كانش القاعدة هي هذيك راه يقدر يكون الجواب ديالو ما هواش هو، ماشي هو هذاك. خصوصا ملي كنهضروا على تحليل بيانات، كنهضروا على شي حاجة يعني غتقدروا تقدموها لشي بلاصه، تقدروا تقدموها لشي لجنه، تقدروا تقدموها قدام الناس. المهم فيها بزاف ديال الحوايج. نجيو ال prompt باش ما نطولش. بالنسبة لل prompt عنده واحد القاعدة وانا غادي نختصرها لكم في اربعه. عندنا واحد الحاجة كنسميوها ال role ولا المهمه، ولا شكون هو plutôt، ماشي المهمه، شكون هو. ال role، القاعدة الاولى اش كتقول؟ من انت؟ شكون انت؟ مثلا كتقول له انت خبير مثلا استراتيجي، انت خبير مثلا في التسويق، انت باحث ولا طالب، على حسب نتوما، حيت شنو رجعنا على حسب نتوما شكون نتوما، شنو بغيتو اصلا. ثاني حاجة اللي هو ال context ولا السياق، يعني فاش داخل داكشي. مثلا انت خبير في كذا، فاش؟ فين؟ في تحليل البيانات ديالاش؟ مثلا في الخبير في التسويق، فين؟ لان التسويق فيه مجالات، يعني كتحدد ليه مزيان هو خبير فاش، اش من مجال. ثالث حاجة le task ولا المهمه، task المهمه، COT. هنا المهمة ديالو، انت اش بغيتيه يدير لك بالضبط، شنو بغيتيه هو؟ بما انه مثلا خبير في كذا، شنو بغيتيه يدير لك؟ كتحدد ليه عاوتاني شنو بغيتيه يدير. ومن الافضل ومن الاحسن مثلا بحال دابا مثلا غنطلب منه انا هنايا ك exemple، انا حطيته لكم غتشوفوا في ال record فيديو. انا مثلا طلبت منه تحليل البيانات ديال الجهة الفلانية اللي هي جهة فاس مثلا مكناس، وطلبت منه في المجال المعين، وقلت ليه اش من سنه؟ قلت له 2026، ما قلت له لا 2024 ولا، قلت له عطيني ديال 2026. فاش درت المقارنة قلت له قارن لي ما بين 2025، 2024، 25، 26. انا اللي كنقول له باش يعطيني داكشي هو هذاك. وزدت واحد القضية قبل من ال format. ال format هي كيفاش بغيت داكشي، زعما واش جدول ولا تقرير ولا. قبل من ال format قلت ليه هاد المعلومات غتاخذها ليا من البلاصة الفلانيه، مثلا المركز الجهوي ديال الاستثمار، غتاخذ ليا من ديال السياحه، غتاخذ لي من كذا من كذا من كذا، باش يعطيني داكشي هو هذاك. وفي الاخير فاش كيعطيني راه كيقول لي خديت من هنا، خديت من هنا، خديت من هنا، وما غاديش نحتاج نمشي نشوف انا، لان انا متاكدة من ال prompt. هنا ملي كنهضروا على ال prompt، ملي كتكون متاكد من ال prompt كتعرفوا راه عطاك المعلومات هي هذيك. ولكن فاش كيعطيك ال results ولا النتيجه، ضروري كيخصك واخا هكاك تشوف، ماشي غير copier coller، كتشوف. Alors انا ياك شديت هذاك الشيء كتقرير ككلشي، خدمت، انا خدمت معكم هنايا في Google Sheet، خدمت في Google Doc و Google Sheet، ولكن بعد خليت الخدمة كلها في Google Sheet، لاني انا دابا هنا غير كنوريكم، انا ماشي فهمتي، ما عنديش هذا به انايا يعني غرض، لان déjà انا خدمت هذا الشيء قبل خادمه. انا بغيت غير نوريكم بالعربية كيفاش كتخدموا هذا الشيء وكيفاش ممكن ديروا الترجمة غير لداخل من عندكم، حيت كاين اللي غيبغي يخدم بالعربية وعاد يحول داكشي ب l'anglais، شينويه، باش ما بغاش، من اللغة اللي بغا، داكشي كيبقى ولا الطريقة اللي بغا. انا نوريكم انايا كيفاش ترجمت هذاك الشيء اللي خدمت كله، حطيته غير copier coller. هادي ملي كت copier ت coller، من بعد حنا بغينا نحولوا مثلا الترجمه، غادي نمشيو لل extension فين خدمتو نتوما. راك فين ما خدمتو Excel كذا كيكون عندكم extension، كتختاروا مثلا direct انكم ديروا l'extension ديال translator نيشان، اولا تخدموا بالكود. راه عطاه ليا، انا قلت ليه دير ليا كود باش نديرو في ال Apps Script. او سميت الملف translator، ماشي هو راه سميتو translator، لا، انا اللي سميتو. صافي، وكندير run. راه كاين عندكم تما sauvegarder، من موراها run، وصافي، وكتبقى ترجم ليا حاجة بحاجه. لتحت الا لاحظتوا غادي تلقاو دايره les sheets. علاش؟ الاول مثلا فيه تحليل البيانات. هادشي خصنا نعرفو، انا هادشي كله غنخليه ليكم. باش كنجيو نحلو البيانات، كنحلو ديال كل حاجة على حسب المشروع اللي حنا غادي نخدمو، وما غاديش نعقد عليكم الامور، لان في تحليل البيانات على حسب حنايا شنو بغينا. حنا ديما قبل، باش ما واخا طولت عليكم، قبل ما نوضعوا داك ال prompt ما فيها باس اللي هزينا ورقة وستيلو وقلنا حنا اشنو بغينا بعدا، هذاك ال projet فين داخل، تابع لمن، شمن جهه، مثلا واش تابع لوزارة السياحة ولا تابع للاقتصاد ولا تابع للماليه ولا تابع، مفهوم؟ يعني حنا خصنا نحددوا هذه الامور ونعطيوها في ال prompt. ومن عندكم اي سؤال او تساؤل ممكن تخليوه ليا.